السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتكم عالم أميرة. إن شاء الله فيديو تعليم تلقاكم كامل مهنيين. اللي عجبو الفيديو يدير جام ويشترك في القناة. اليوم راح نحكيو على موضوع مهم جدا، بما أنه دخل وقت فصل الشتاء ويكثر فيه الزكام السعال، كما احنا نقولوا لا غريب. جبت لكم وصفات طبيعية جربوها، مكونات موجودة في البيت وإن شاء الله الشفاء بيد الله تعالى. اول شيء راح نحكوا على السعال. كاين يجي جاف اللي يحرق في الحلق، وكاين اللي يجي مصحوب مخاض، يعني كيما حنا نقولوا نخامي. اعزكم الله، اليوم جبت لكم وصفات طبيعيه، ما نحتاجوش نشريو المضادات الحيويه لي زونتيبيوتيك. كما نعرفوا لي زونتيبيوتيك ماهوش ملاح للصحه تاعنا وصحه ولادنا، يعيوا القلب. نسيو كيفاش الماكسيموم ايفيتيوهم. لازم ما تعلميش وليدك، ما تخليش الكور تاعو الجسم تاعو يوالف بهذوك المضادات الحيويه، يقولوا ما ياثروش فيه. مام ياخذ العلاج سورتو اذا ما كملوش، كيقول لك ديجو، يقول لك مده 10 ايام، لازم 10 ايام تكمليه له، ما تحبسيلوش. لذلك حنا نيفيتيو كامل لي زونتيبيوتيك، نديرو مواد طبيعيه. كانوا يديروها جداداتنا من قبل، ومن بعد يماتنا بداو يديروها لنا. انا صراحه ما نستعملش بزاف الادويه لولادي، مواد طبيعيه، خصوصا كي يدخل وقت فصل الشتاء. قبل ما يمرضوا ولادي ندير لهم انا هذو الخلطات، من ذاك الصباح نمد لهم، من ذاك الليل قبل ما يرقدوا نمد لهم. نبداو اول وصفه، وصفه سهله بزاف. هي نجيبوا القرفه، نديروا القرفه هكذا مطحونه، نزيدو عليها الماء سخون، ماء ساخن يكون ساخن بزاف. هذه انا نحبها نديرها ما نكونش مريضه، نديرها تحركيها هكذا وتحليها بالحسل اذا حبيتي. انا نحب نشربها هكذا، ما نحبش ندير لها حسل. تخليها تهبط تصفى وبعدها تشربيها مليحه. كما نعرفوا حنايا القرفه فيها خصائص مضاده للفيروسات. هذه الوصفه الاولى. روحوا الوصفه الثانيه، شويه ما يحبوهاش الاطفال لكن مليحه للكبار. واذا الطفل استقبل لك هذه الحاجه، هذه الوصفه عفوا، وحب ياكل لك مغرف منها دنيا وما فيها. نبداو نرابيو نحكمو حبه بصل، من الاحسن هذا البصل الاحمر هذا، ترابي حبه بصل، ومن بعد تخلي تصفي الماء ديالها، تصفيه بيان مليح هكذا. هذاك الماء ديروا مغرفه تاع عسل، تخلطيها مليح كما نعرفوا البصل مضاد حيوي، البصل والثوم. هذه الوصفه تنجح مع الثوم مرابي وتعصريه، تخرجي هذاك السائل ديالو وتحليها بالحسل. لكن انا الثوم يجيني قاطع بزاف، نفضل بالبصل هكا. هذه مليحه في الليل قبل ما ترقدي، ولكن تنوضي الصباح قبل ما تشربي فطور الصباح، قهوه الصباح، تاخذي ملعقه. هذه على بالي الاولاد ما يحبوها لكمش، لكن جربوا معاهم، ولا خليها ليك وللزوج ديالك، مليحه. جربوا هذو الوصفات واللي ان شاء الله داوموا عليهم. من الاحسن هذو العلاجات الطبيعيه يبدا فيهم الواحد كي يدخل فصل الشتاء. بداي نتيا مره على مره ديري هذو الوصفات اللي نديتهم لك قبل ما يضربك الريح، قبل ما يغلق نيفك، ديريهم باش تيفيتي المرض. عندنا الوصفه هذه رايحين يحبوها الاولاد، بما انه زيت زيتون، اللوغو تاعها شويه قاصح، نديرو زيت زيتون.
ندير لها سكر كلاص، سكر مطحون، سكر كلاص عادي نستعملوه في الحلويات. ان شاء الله اللي ولادها يبراو على هذو الوصفات. تدعي لي دعوه خير ودعوه لجداتي، ربي يطول في عمرها ان شاء الله وربي يشافيها. هكذا مغرب في الليل قبل الرقاد ولا الصباح تمديها لهم لولادك قبل الفطور بربع ساعه. ديك زيت الزيتون موش مليح تمديه ومن بعد يشرب الحليب نتاعو، ومن بعد بالك يرجع ولا جو بريفير كي نوض تمديها له، بعد يروح يغسل وجهه ويلبس حوايجه باش يجي يشرب فطور الصباح ديالو. تاني كاين وصفه هذه نستعملها بخسك في الشتاء، في الربيع، في الصيف. ديروا مغرف زيت الزيتون، مغرف عسل، وعصير نص حبة ليمون، تخلطيهم مع بعض كامل وتخليهم في بلارها تاكلي منهم في الشتاء. في الصيف رايحين يحموك وما يخلوش المرض كامل يدور بيك ان شاء الله باذن الله تعالى. ايوا واش نقول لكم، ان شاء الله اللي وليدها مريض ربي يشافيه، وتهلاو في رواحكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.